الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فمن المعلوم أيها الأحبة أن شهر رمضان هو شهر القرآن، أنزله الله جل وعلا فيه على النبي صلى الله عليه وسلم، مما يدل على أن القرآن مرتبط برمضان ورمضان مرتبط بالقرآن. وإن مما يسر ويفرح القلب أن ترى الإقبال الكبير من عامة الناس على تلاوة القرآن في هذا الشهر بالذات. ولكن هناك سؤال يتبادر إلى الذهن: هل هذا الإقبال على القرآن باللسان أم بالقلب؟ لنتأمل في قول الله تعالى: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك. وفي هذا بيان على محل الإنزال على النبي صلى الله عليه وسلم، وهو القلب، فإن الله لم يقل فإنه نزله على سمعك ولا على بصرك، ولكن قال على قلبك. ففي هذا دلالة على أن التالي للقرآن ينبغي أن يفتح له قلبه ليحصل بذلك على البركة والانتفاع. ويقول الله أيضا: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. فالقرآن كتاب مبارك يجد الإنسان بركته بقراءته وتلاوته وتدبره والوقوف عند أوامره ونواهيه والعيش مع آياته. فبركة القرآن تحصل بتدبره كما دلت عليه هذه الآية. والمتأمل لإنكار الله جل وعلا على المنافقين والكفار في القرآن يجد أنه نعاهم ونعى عليهم عدم تدبرهم للقرآن، فقال في شأن المنافقين: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ وقال في شأن الكفار: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فهذا في شأن الكفار والمنافقين، فكيف بعوام المسلمين وخاصتهم الذين هم أهل فهم وقدرة على التدبر لهذا القرآن. التدبر أيها الأحبة هو النظر والتفكر المؤدي للعيش مع دلالات القرآن، فإن للقرآن مقاصد جليلة وغايات واضحة، بدءا من التوحيد ونبذ الشرك إلى آخر خصلة من خصال الخير. فيا أيها المؤمن، تدبر القرآن، واعلم بأن قراءتك للقرآن بالتدبر هي القراءة التي تنتفع بها وتجد بها بركة القرآن. فمنهج النبي صلى الله عليه وسلم في قراءته للقرآن في هذا الشهر هو المدارسة مع جبريل، فهذه هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا وتدبروا واعلموا بأنها سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. فيا أيها المؤمن المحب لكتاب ربه، إن أردت التنعم بالتدبر فاحذر من العجلة في التلاوة، فقد قال بعض السلف: كيف يرق قلبك وأنت همتك في آخر السورة. فعليك أيها الأخ أن تتدبر عند قراءتك للقرآن، وأن تترسل وأن تخشع وأن تخضع، فهكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم حينما يلقاه جبريل في رمضان فيدارسه القرآن. اللهم اجعلنا لكتابك من التالي وبه من العاملين ولآياته من المتدبرين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية